بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين كينيا أمالي واي جرو في جرينا هنا دوبي بريدو تكاجرا مالجا الحياة مثل البسلة جرو جتوي لكا كشن كرتاتي جا كشرة فوق كشرة سولن كي جزي خافتي سولن كي براتي تو قبها جتو شنكرتا أكما بيكمو شنكرتان تون سولن كي هدو قبتي سولن كي تكا جزي خاستي سولن كي براتي تو قبها سولن كي خانات جزي خاستي خان تو قبها جتو ولا شيء سوى الدموع واتكن قبو نمني شنكرتا سوليسو أكما بيكمو إميماني تو رايا آجتو خنابو جيرون الدنيا دا لك سولن كي شنكرتاتي متأتي نسيتيس إميماني جتو دا دوغلتوما باي غرسة بريدا دا والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.